بغل يعني عم بجيب شليد؟ لا هذا للشغل. بيحمل على ظهره. يعني بيجاوزوا حصان على ديبه هيك شيء؟ بيجاوزوا ديشة على حمار بيجيبها. ديشة على حمار يجيب بغل. He cannot have babies هذا. ما فيش يجيب اولاد هذا البغل. تعال هون.